السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ واش كتعاودوا؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير على خير وبصحه جيدة او باش ما تمنوا يا سيدي ربي. المهم البنات، فيديو ان شاء الله اليوم جديد اللي غنشاركو معكم، اللي هو البنات وصفه ديال ولا اكله ديال الباستيشو ان شاء الله اللي غنديرها معكم في هذا الفيديو. المهم البنات، بلا ما نطول عليكم في المقدمة، ندوز ان شاء الله البنات نشارك معكم المكونات ديال هاد الباستيشو. المهم نتوما ديروها باش ما بغيتو، انا البنات غادي نديرها بالكفته. المهم البنات، هنايا عندي واحد الكمية ديال الكفتة يا البنات. ديروا البنات الكفتة على حسب البنات الافراد ديال الاسرة ديالكم او الافراد ديال العائلة ديالكم. صافي، هنا البنات عندي الفريت كيف ما كتشوفوا، يلا غادي البنات نطلق ليه. المهم انا غسلته وسقطرته. هنايا البنات عندي جوج بصلات ما بيهمش يعني صغار، وشتو يا البنات قطعتهم صغيورين كيف ما كتشوفوا. الا بغيتو البنات طحنوها طحنوها، يعني اللي ما كتبغيش البصله تبان ليها في الاكلة طحنها حتى هي صراحة كتجي زوينة. وبالنسبة للبنات هنايا العطريه، عندي سكنجبير، عندي خرقوم، عندي تحميره، عندي مليحة، عندي جوج فصوص ديال الثوم، عندي البنات هنا القزبر والمعدنوس وطحنا معاه شوية ديال الثومه، داكشي علاش قللت الثومه هنايا. وهنايا البنات عندي واحد كنوره ديال الزعفران. الا كنتو البنات غادي ديروها قللوا من الملحة، انا الصراحة الملحة ما غاديش ندير هادشي كامل حيت غادي تجيني الكفتة ديالي مالحة بزاف. المهم البنات ندوزو ان شاء الله للطريقة ديال التحضير هاد الباستيش. نبداو على بركة الله. المهم البنات هنا كيف كتشوفوا خويت واحد شوية ديال الزيت، غادي البنات نضيف هذيك البصله ديالي. صافي، دابا البنات غادي نضيف هذوك المكونات، غادي نضيفهم كاملين الا الملحة اللي الصراحة ما غاديش نديرها كاملة. غادي نديرها غير شوية تنشوف الا جاتني باقي خاص هذيك الساعة الملحة راه غادي نضيفها البنات. صافي، غادي نضيف هذيك الكنوره. صافي البنات غادي نضيف هاد الكنوره. وصافي البنات غادي نخلي ان شاء الله البصله ديالي حتى تهبى ليا، وغادي نزيدها هذيك الكفيته. المهم غادي نخليها البنات غير واحد جوج دقائق تقريبا دابا هكا، وغادي البنات نزيدها الماء باش طيب ليه مزيان ونرجع معكم. صافي البنات خليتها واحد دقيقة تقريبا. دابا البنات غادي نضيف ليها شوية ديال الماء، غير شوية بحال هكا. ملي البنات تقلى ليا البصله مزيان غادي ان شاء الله البنات نلوح هذيك الكفتة، خليكم معايا. صافي البنات البصله ديالي كيف كتشوفوا هبطات. دابا غادي نضيف ليها الكفتة. والبنات هنايا راه بديت كنطيب الفريت، راه طيبت البنات هنايا كما كتشوفوا، ودابا كنطيب الاخر. المهم هنا البنات راه زدت واحد شوية ديال الماء باش هذه البنات دغيا تفرتت ليا. صافي البنات. مزيان فرتتها بحال هكا. وغادي البنات نخليها طيب على خاطرها، ومنين نسالي ان شاء الله البنات طيب ليا الحشوه وطيب الفريت نرجع معكم ان شاء الله باش نوريكم الطريقة ديال التحضير ديالها في هذاك ال moule ديال ال pasticho. صافي البنات هي راه فرتتها دابا ان شاء الله البنات. المهم البنات هنايا صوبت la sauce béchamel، يعني ما شاركتش معكم الطريقة حيت البنات غنية عن التعريف، يعني ما كاينش لاش حتى هي نديرها معكم في هذا الفيديو. المهم غير انا البنات كتعجبني الصراحة تكون خفيفة. المهم البنات ان شاء الله ندوزو الطريقة باش نحضروا ال pasticho. سمحوا لي صافي البنات المكونات تاعي هضرت. المهم هاد la sauce béchamel البنات هكا الصراحة انا كنبغيها، ما كنبغيهاش تكون عاقده الصراحة ما كتعجبنيش. صافي البنات الكفتة ديالي ها هي راه طابت كيف ما كتشوفوا. الفريت ديالي ها هو راه طيبتو حتى هو. صافي البنات و la sauce béchamel. وهنا البنات عندي الفرماج، والبنات ال moule اللي قلت لكم ها هو يا البنات ديال الطين صراحة زوينين. غادي البنات نزيد منهم هذا شي وحدين، غادي ناخذ منهم شي جوج كبار ان شاء الله. زوينين الصراحة تينفعوا الخوي. la sauce béchamel هنا بحال هكذا نجي نوزعها بهذا نيت هكا، نحاول ندير حتى الجناب. هكا ندير هذه حتى هي. صافي البنات غادي البنات ناخذ الفريت ديالي وغادي نبدا نحط هكا. نبدا نقاد البنات، نحاول نقادها بشوية باش ما يجينيش بحال هكا. غادي ندير لها حتى هي نفس الشيء، شوية ديال البشاميل من الفوق وشوية بحال هكا باش تجي ما تجينيش البنات ناشفة. نوزع بحال هكا. بغيتو البنات تشدوا مثلا هاد الفريت وتخوها البنات بشي مثلا شي طاسه تكون غارقة ولا زلافه، وتديروا البنات تخلطوها مع la sauce béchamel زعما باش تشرب لكم البيشاميل، ولا ديروا هاد الطريقة اللي درت انا. المهم صافي البنات غادي ناخذ الكفتة نوزع نوزعها بالتساوي الجناب وكلشي بحال هكا. الاخرى حتى هي ما نخليش الجناب، نعمرها كلها بحال هكا. صافي غادي نضيف عاوتاني la sauce béchamel. وغادي ندير بحال هكا. المهم البنات نتوما ديروا la dinde، ديروا la dinde fumée، ديروا الدجاج، ديروا اللي عجبكم الصراحة، اللي عجبكم ديروا ليها. الفريت اللي بقى غادي نعاود نقادو حتى هو. البلاصة اللي ما عنديش فيها غادي نضيف ليها. تقريبا بحال هكا. صافي غادي نضيف هاد la sauce béchamel اللي بقى نخليه هنايا هكا. نديرها نزعها حتى هي. صافي غادي نبدا ندير الفرماج فوق منها، ما نديهانيش انا البنات الفران. صافي غادي البنات ندير لهم دابا الفرماج. غير خذوا يا البنات هاد les moules راه ما يمكنش، والله حتى كيعطوا واحد البنه خطيرة الصراحة في هاد ال pasticho في الكغاتا. تنديرها البنات بحال هكا اللي بغيت ندير نتا البنات طويجين صغير تنغطيه الصراحة كيجي بزاف. المهم غادي ندير الفرماج. نعمرها صراحة بالفرماج بحال هكا. صافي البنات غادي ندير الاخرى حتى هي نفس الشيء ونرجع لكم. صافي البنات ها هما درت الفرماج فوق منهم. صافي دابا البنات غادي دابا ندوز البنات ان شاء الله باش نديروها في الفران. يعني البنات المهم انا غادي نطيبها غير من الفوق حيتاش راه طيبة كلها، يعني غير الفرماج اللي خصو يتحمر ليا فقط. خليكم معايا. المهم البنات صافي ها هما راه يلاه خرجتهم البنات من الفران. المهم باقي سخان الصراحة. المهم غادي نوريكم البنات كيفاش كيجيو صراحة البنات غزالين. المهم التعليكه، شوفوا لي التعليكه يا البنات، بلاتي نوريكم التعليكه. التعليكه يا البنات كي دايرة، شفتوها البنات ما كتجيش ناشفة الصراحة، وضروري من التعليكه. وصافي البنات كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى ان هذا ال pasticho تنال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا البنات ب les likes، ولا مازال ما تابونيتش عندي في القناة تاعي، مرحبا في القناة ديالي. فضلا وليس امرا، وتهلاو في راسكم ان شاء الله حتى شي فيديو جديد.